کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں۔ آپ کے سامنے قرآن حکیم کی تلاوت کی سعادت حاصل کر رہے تھے ننھے منھے قاری جناب سید لبیب ساجد بخاری۔ سامعین محترم، مغل پورہ کے علاقے میں یہ عظیم الشان محفل حسن قرات پہلی دفعہ منعقد ہو رہی ہے۔ آپ تمام حضرات مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اس پہلی محفل میں یہ اتنا عظیم مجمع قرآن حکیم کی تلاوت بڑے نظم و ضبط کے ساتھ، بڑے وقار کے ساتھ سننے میں مصروف ہے۔ تو میں آپ کی نیند کو اڑانے کے لیے اور آپ کے دلوں کو گرمانے کے لیے اس محفل کے اگلے مہمان فخر القراء جناب قاری عطاء المنان صاحب، جو جامعہ دارالعلوم اسلامیہ میں زیر تعلیم ہے، اور امام القراء فضیلت الشیخ حضرت قاری احمد میاں تھانوی دامت برکاتہم العالیہ کے خصوصی شاگرد ہیں۔ میں ان سے درخواست کروں گا وہ تشریف لائیں اور قرآن حکیم کی تلاوت سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إن عذابها كان غراما إنها ساءت
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو